شبه الجزيرة احكم. لكن مكة والمدينة لازم الأمة العربية والأمة الإسلامية هي التي تقوم عليها. من سيخطب في الحج؟ علاه عمره ما يخطب جزائري، لا ما يخطب تونسي، لا ما يخطب مغربي، لا ما يخطب مصري، دائما يخطب سعودي. تاعكم هذه سرقة وسطوة على الحرم المكي والحرم المدني لفرض ما تريدون أنتم. علاه ما يخطبش قدوة؟ المرة هذه يخطب لنا، ها يخطب، أنا ماذا بيا يخطب واحد آخر، ما يخطبش اللي على العام هذا سعودي، ويخطب حر. لا بد أن نفتك مكة والمدينة من النظام السعودي وردوها للشعوب الإسلامية. هما يديروا الهندسة، هما اللي يبنيوا. بقات الآن فتنة كبيرة يا خاوتي. زيد حاجة ثانية، غلقوا مكة البيت الحرام، غلقوها وسدوها بماذا؟ بالعمارات. لو كانت هذه في دول عند دول إسلامية ما يديروا لهاش، يديروا لها تخطيط ونديروا بناء خاص. الجزائر عندها مهندسين، وتونس عندها مهندسين، والمغرب عندها مهندسين، وموريتانيا ومصر. قال هاو الحرم المكي والمدني، والسعوديين معليش جزء منهم، معليش يجي نهار يخطبوا، معليش بصح نهار كامل انتم تخطبوا. يا سيدي انا جزائري رايح للمسجد الحرام، نهار يخطبوا في عرفات وش يقول؟ يقول اللهم احفظ الملك واحفظ الولي العهد وولي ولي العهد، والناس يقولوا امين. ماشي تاعنا هذا. لازم تجيب الخايمه نتاع كل الحكام والملوك وتعلم واحد واحد، ولا لا؟ خاص هذاك بالك التونسي ما يحبش نتاع السعودية، نتاع المروك ما يحبش نتاع، صحيح ولا لا؟ تخطب الناس. وشكون قال باللي هذاك ولي الامر تاعك ماشي تاعي؟ انا هنا بالحج، حج تاع السعودية ولا حج تاع الامة العربية والامه الاسلامية؟ كذا تجبرني ندعي.